mataattane. اليوم حبيت يكون الغداء على الستايل الياباني، عشان كذا قررت أطبخ شوربة الميسو ومعاها أودون. لكذا جيت السوبر ماركت على السريع علشان أقضي كم حاجة ناقصتني. أودون وهو طبق ياباني تقليدي عبارة عن شعيرية عريضة، يعني تختلف اختلاف تام عن الشعيرية المستخدمة في الرامن. تختلف طرق طبخ الأودون، واليوم راح أسوي واحدة من هذه الطرق. مثل ما أنتم شايفين قررت أخذ هذه الشركة إلى الأودون اللي يجي مجموعة 3 حبات، في واحد منهم مخفض لأن تاريخ انتهائه بيكون بعد بكرة، أما اللي وراه يكونوا بعد 5 أيام. فأنا أوريدي اليوم راح أستخدمه، فقررت أني أخذ هذا المخفض. وبعد ما يجهز الأودون، من الأشياء اللي يحطوها من فوقه هي هذه الكرات المقرمشة، هي عبارة عن كرات نشا مقلية منكهة. ومن المكونات المهمة البصل الأخضر الطويل الياباني. وهنا عجينة الميسو اللي شرحتها قبل في الفيديو السابق، لكن ما راح أشتري لأن عندي في الشقة. وهنا الأبوراقي اللي شرحت عنه في الفيديو السابق عبارة عن توفو مقلي، وراح أخذ اللي يكون 5 شرايح. أيضا من المكونات المهمة في شوربة الميسو هي عبارة عن طحالب الوكامة. وبكذا انتهت جولتي السريعة في السوبر ماركت، وبرجع البيت علشان أبدأ الطبخ. لما أتذكر نفسي قبل 2 ما توقعت في يوم أنني ممكن أحب شوربة الميسو لدرجة أنني أسويها بنفسي في البيت. أول مرة جربتها تقريبا قبل 1.5 سنة لما كنا طالعين رحلة تخييم مع يابانيين، وكان الفطور شوربة ميسو وأشياء ثانية. فلحظتها كانت أول مرة أجرب شوربة الميسو، وحسيت أنها لذيذة بس مو لدرجة أنني أطبخها بنفسي. لكن بعد بقائي فترة في اليابان واعتيادي شوي على الأكل الياباني اللي كنت ألاقي صعوبة كبيرة فيه في البداية، حسيت أن أني ليش ما أطبخ بعض الأطباق اليابانية بنفسي. فبديت أطبخ عدة أطباق يابانية بالطريقة اليابانية الأصيلة، يعني أبحث عن الطريقة الصح علشان أسويها بنفس الأسلوب الصحيح. وكانت من ضمن هذه الأشياء الميسو، ولما جربت أسويها بنفسي حبيتها جدا، واكتشفت أن أصلا الميسو بعد عالم كبير، وأن في طرق كثيرة إلى طبخ حساء الميسو. لكن بالنسبة لي حاليا أن أفضل طريقة هي إلا بالنيجي اللي هي عبارة عن البصل الأخضر الطويل، وأيضا الأبوراقي اللي هو عبارة عن التوفو المقلي. بالنسبة للأودون فهو طبق مميز بالنسبة لي، لأنه كان أول طبق ياباني ذقته لما جيت اليابان. في البداية كان طعمه غريب، لكن اعتدت عليه بسرعة. ولما صرت أشوف في السوبر ماركتات مثل ما صورت لكم الشعيرية المطبوخة، سواء كانت أودون، في بعضهم أيضا صوبا وبعضهم أيضا رامن، يعني بدأ الموضوع يعني يثير فضولي إنه كيف
أطبخها أو إنه مع إيش أطبخها. فكانت من أول الأشياء اللي بديت أطبخها كانت عبارة عن الأذن. بالنسبة إلى وصفة الأذن اللي اليوم طبختها، فهي وصفة أخذتها من يابانية نباتية طبختها بدون لحم أو دجاج، إنما تعتمد اعتماد كلي على صوص الصويا وزيت السمسم. ممكن تتساءلوا ليش ما أضفت بهارات أو حتى ملح في الأطباق، لأن بشكل عام الأكل الياباني ما فيه بهارات. بالنسبة للملح، بعض الأطعمة يكون منها وفيها ملح، وبعض الأطعمة يضاف إليها ملح. بالنسبة إلى شوربة الميسو، فمعجون الميسو بالأساس هو مالح جدا، فعلشان كذا ما نضيف إليها ملح. وأيضا لأن معجون الميسو إليه طعم، فما يحتاج نحط فيه أي بهارات ثانية. أما بالنسبة للأذن فأنا حطيت شوي من معجون الميسو، وأيضا أضفت صوص الصويا المالح. بالأساس كثير من اليابانيين في الطبخ يستخدموا صوص الصويا المالح، يستعيضوا فيه عن الملح، وأيضا عشان يضيف طعم لذيذ بالنسبة إليهم.ヤッホーみんな、日本語チャレンジについてちょっと考えました。みんな答えられるようにできるだけ絵文字をつけておきますね。しかし、ちょっと日本語知っている人は絵文字を見ずに答えてみてくださいね。あ、もう一つ。今回も4番目は言葉ではなく短い文章になりますよ。じゃあ始めます。1番目、袋、袋。2番目、橋、橋。3番目、玉ねぎ、玉ねぎ。4番目、うどんはおいしいです。うどんはおいしいです。うどんはおいしいです。コメントの方に書いてくださいね。最後まで見てくれてありがとう。لا تنسى اللايك والسبسكرايب وتعليقاتكم تساعدني جدا. じゃあまたね。